خليني اسالك، انا بتوقع انه قدام الضلعين اللي خرجوا لينا في اليومين السارعين واللي سبقهم مظله بتاعه اجتماع المجلس الاعلى للاستثمار في اجتماعه الاول، واللي كانت قراراته بشكل كبير قرارات مفاجاه يعني بالمفهوم الاقتصادي بترج السوق. يعني التوقع يقول ان احنا هنكون قدام الضلع الثالث ده. وغالبا الضلع الثالث لو كان في ضلع خرج من محافظ البنك المركزي والضلع الاخر من رئيس الحكومه، انا بتوقع ان الضلع الثالث ده هيطلع الرئيس بنفسه. لان احنا عايزين حمايه اجتماعيه للفئات، لان المجتمع في لحظات الانضباط لازم تطفو فيه كل السلوكيات الضاره، والسلوكيات بيسموها في الاقتصاد الطفيليه اللي بتحاول تحول كل شيء لمكسب، صح؟ مع حضرتك. فالحمايه الاجتماعيه ده ده حاجه، مش بس كده. والمحاسبه. ده مش بس كده. اول حاجه لابد من وجود خطاب اقناعي للراي العام وللجمهور باهميه هذه الاجراءات التي تمت. وهي هنتعب شويه، لكن على المستوى والمنظور القريب والبعيد، ايه واقع الامتيازات اللي هتقع على المواطن المصري وعلى الاجيال القادمه وفق هذه القرارات اللي اتخذت اخيرا. ده جزء مهم جدا. لابد ان الحكومه تطلع، لابد ان الاعلام عليه دور كبير جدا انه يشرح ازاي اقنع الراي العام باهميه هذه الاجراءات، والخطوات ديت ازاي ايجابيه وازاي هتنعكس ايجابا على المواطن المصري قريبا ومستقبلا. ده جزء كبير جدا مهم. رقم اتنين، تفعيل مظله الحمايه الاجتماعيه بشكل واضح بالظبط. للطبقات، لان احنا دلوقتي مش مع رفع الدعم، احنا بنحمل ايه؟ هل كان يجوز ان مصر تدعم 70 مليون؟ مش بس 70 مليون، ده انت تعرف بقى في الوقود والغاز ان سيارات السفارات ال 4 باي 4 وال 3000 سي سي يعني بتحصل على بنزين مدعوم من الدوله المصريه. اتوبيسات المدارس الاجنبيه في مصر اللي بتاخد بالعمله. بتاخد بالعمله. يعني ده هل ده بتاخد بنزين مدعوم. بتاخد بنزين مدعوم؟ هل ده يصح؟ هل يصح ان واحد راكب عربيه ثمنها 200,000 جنيه وما فوق كمان، وما فوق مفيش زعلان ان انت هتدفع كام؟ انت زياده كام 100 عشان تفول جنيه العربيه؟ ولا حاجه. لا، انت في تفويل العربيه 30 40 جنيه، وانت بتشتري علبه سجاير اجنبيه بكام كل يوم؟